لوط عليه السلام لم يعرض بناته للزنا. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. لا يليق بنبي الله لوط أن يعرض بناته للزنا، هذا افتراء. هذا ضد الإسلام، ضد العصمة، انتبهوا، لا يليق. فلذلك ما جاء في القرآن أن سيدنا لوط حين جاءه الملائكة متشكلين بأشكال الرجال، أخبر الله أن لوطا قال عليه السلام: وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. فإذا حين قال لهم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، أي أزوجكم بنات الزواج الشرعي، وكان جائزا في شريعة لوط كما في بعض الشرائع أن تتزوج المسلمة من كافر. أما في شريعة نبينا كان جائزا أول البعثة ثم حرم. فإذا حين قال بناتي أطهر لكم ليس معناه أنه افعلوا بهن ما شئتم من الحرام والفاحشة، فهذا لا يليق بنبي الله لوط عليه السلام.